السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في موضوع كنا اتكلمنا عن التيش، ثبت التيش او التيش سايب او الكلام ده. ودايما بفضل ربنا عز وجل قدر حليفك يا حاج سامي بفضل الله سبحانه وتعالى. شركة صيام منزله شاسيك سيفون دفع. عايزين نتكلم عن الموضوع بحرفية شوية. الموضوع مش موضوع انتصار للنفس، الموضوع بيكون شائك شوية، تمام؟ ونقدر نتكلم عنه واقع. خلينا في الواقع دلوقتي. ركز معايا كده في الصورة. الشركة عاملة التيش بتاعك ده بيتثبت في جبسن بورد أو في حيطة. طب الشركة سؤال، هي الشركة جايبة الوش ده بالقفيز ده ليه؟ بيركب بالعرض أو بالطول. طيب الحاجة التانية، يعني معناها ده التيش ده بيثبت مع رجلاش بقى، تقرب السيفون على الحيطة او تطلع بيه بره مع تثبيت الاثنين ستاند دول. ده ستاند بتاعك طبعا، مش تأليف ولا تلحين، لا، بيتكلم على حاجه ثانيه. هات ورا تسوينه كده، عامل لي صاموله ورا وصاموله قدام، اللي حاج سامي كان بيتكلم فيه وزعل منه الناس كلها. وشي ولما اقول يا جماعه عن فكره بتكون نابعه بفضل ربنا عز وجل، بتكون نابعه من باع طويل في التجارب. يعني مش النهارده اشوف حاجه النهارده، شفت دي النهارده عجبتني، لا يا جماعه دي جميله كلكم ركبوها، يلا حلوه هي ركبوها كلكم، لا طبعا. النهارده 48 سنه في الصنعه، اذا بقول لك عن حاجه دي كويسه، شركه صيام دي كويسه، بكون ركبت مثلا صندوق صيام ده حوالي مثلا 10 15 20 مره، ابدا اقول لك ده كويس، ده منتج محترم جدا. النهارده اتكلم عن جزئيه فقط لا غير، رد على الناس اللي بيتكلموا عن التيش. اصبح التيش جاي من بلده. بنتكلم عن ايه؟ تثبيت التيش في الحيطه الاول، نمره واحد، عشان كل واحد بيتكلم معايا بيتكلم مع خبره بفضل ربنا. نمره اتنين، بثبت فيه قدام وورا، بكنتر التيش، بيتكنتر التيش. لما يتكنتر معناها ايه؟ معناها اصبح الخلوص اللي حضرتك بتتكلم عنه في الصناديق بتاعت الشركات الاخرى ده لا يعني في شيء، لا يعنيني في شيء نهائي. ان انا عندي شركه تمام بتؤيد كلامي بقوه. معناها بفضل ربنا عز وجل لما الخبره تتكلم بفضل الله، لما الخبره تتكلم لازم كلنا نسمع. ماليش 30 تعليق بيقول لي التيش لازم يتحرك يا عم سامي، التيش لازم يكون فيه خلوص يا عم سامي. من امتى الكلام ده؟ من امتى التيش لازم يعمل لك كده؟ من امتى؟ وهي القعده الصيني فيها كوبايه جوه؟ لو انت عندك القعده الصيني جوه فيها كوبايه في المثبت اقول لك اه، لكن القعده الصيني عندك 2 ستريت ما ينفعش يتلعب فيه. عندك شاسيه مثبت جوه القعده ما ينفعش يتلعب فيه خالص نهائي. اذا دخلت هنا على سنتر خارجي او داخلي، انت داخل ثابت اصلا، مفيش كلام ولا في فصال مع الصيني. ممكن نفاصل مع حاجه ثانيه الا الصيني، ممكن افاصل مع النحاس ادخل بنت اخوش، لكن ده فاصل مع قاعده صيني مفيش فيها فصال، او فتحه حوض مفيش فيها فصال. لكن النهارده لما اتكلم اقول التيش متثبت، يبقى كلام سامي جد الله بفضل ربنا عز وجل متثبت. صلى الله عليه وسلم كتير، ولما حد يتكلم مع سامي جد الله بفضل ربنا يحترم سامي جد الله. السلام عليكم.